من ربك؟ ربي الله. ما دينك؟ ديني الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. كم أركان الإسلام؟ 5. وما هي؟ الشهادتان، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله. كم أركان الإيمان؟ 6. الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. ما معنى لا إله إلا الله؟ لا معبود بحق إلا الله. بما تعرف ربك؟ أعرفه بآياته ومخلوقاته